نديرو تشارك العريان، نديرو حلوة الطابع، واسمو هذيك، كاين اللي يدير غريبيه، كاين اللي يدير. واش رايك في انواع الحلويات اللي خرجت دوكا تاع البريستيج وهذا؟ انا ما يعجب تاع التقليدية القديمة خير من تاع دركا، ما يعجبونيش. هادو تاع معمره بالشيكولا، ما تاكليهاش. لا ما تاكليهاش، تاعنا خير. تاع بكري تاع الحلوات، انت راكي مع الحلوة تاع زمان؟ انا راني مع الحلوة تاع زمان، تشارك العريان، واسمو هذا قولي لي عليه المشوك، مشوك ثاني مليح. صح انا ça fait longtemps مانيش ندير حلوة الطابع. الطابع راهي منسية يعني. لا انا هذيك. الا شتي مؤخرا راهم يسرقون انواع les gâteaux تاعنا traditionnels. نالو يديروا. ليهم. انت واش رايك؟ parce que علاش ماشي خدمة هذه للناس هذوما اللي راهم يعني ماهوش يحيوا. تسمى normalement يدير حلوة تقليدية، ما يروحوش لحاجة، خلينا جديدة normal، mais تاع التقليدية ما ينحوهاش، هذيك هي الصح، هذوك هما العفايس تاع الصح. وانا دوك الحلوة ça fait longtemps ماناش ندير، بنتي راهي دير لي دوك. طيب دير même تقليدية دير، دوكا تزوجت mais quand même دير لي في دارها وتبعث لي. انواع، سمي لي انواع تاع الحلويات. دير ولا انايا ما عندي حاجة، les tartes ولا غير normal، العريان هادوما عادي، ما ناكلش زعما منهم حاجة كبيرة، mais normal وخلاص. بصح هاد الحلوة جديدة ما حتى حلوة تاع العراس ما عندنا حاجة فيها، شغل كل حاجة معمره بالوردات هادوك، الورد هادي فهمتي، شغل تشوفيها قلبك يوجع. يعني انت تفضلي الحلوة التقليدية؟ حلوة يعطيك الصحة تاع بكري، تاكلي ديري مقروطه الله الله كبيرة شابه معسله، ديري حبه شارك كيما كنت تشوفيها بالطليه الله الله، ديري حلوة الطابع، شغل تولي للورا شوية. دوك هذا الوقت عيان ما يعجبش. المهم حنا باش نحافظوا على التراث. normalement احنا ماذا بينا نولوا كيما قال البعيد، ما نجيش غير هذه حاجة جديدة جديدة جديدة. شوفي كيف ولات الدنيا، لا c'est pas نساو كلش. هذا البرنامج برعاية شركة بروتيليس لمواد التجميل. بروتيليس، الجمال للكل. دزاير تيوب، أول قناة إلكترونية في الجزائر.